طيب عايز اسالك على المثلوث يا كابتن. في بدايه الموسم دلوقتي الوضع اختلف بالنسبه للمثلوثي مع نادي الزمالك جدا. بص طبعا أوه. كابتن محمد يعني هو يعني برضه المفروض يقول لنا كواحد من نجوم من البكرايت يعني. بص انا المثلوثي ايوه ما انا بتكلم برضه مع كابتن المثلوثي. اول ما جه قلت ما يلعبش ممتاز كله قال يعني حلو لا بسبب ما كانش لسه تأقلم. تأقلم ايه؟ واحد جه قعدوه في شقه ست شهور بياكل ما بيتمرنش فتخن لما جه لعب الناس اتصدمت. اوكي بعد كده معلومه بقى بصراحه بقى في نهايه الدور الاول وفي بدايه الدور الثاني كنت معاك او مع اسلام قلت له انا بقدم اعتذار للجدع دوت. ابتدى يشد حيله ابتدى يظهر السنه دي من احسن الباكات رايت اللي بتعمل الاوفر. وكابتن صلاح يقول لك الاوفر بتاعه انت ممكن تعمل الاوفر من اي حته يعني. كابتن مصطفى عبده كان بيعمل الاوفر من صلاح سالم من بره خالص وكان بتعمل حاجه دلوقتي مختلفه. لا انا بقول لك بيوصل لغايه الخط كده وتحس ان هي مش هتترفع يعملها. لا ابتدى حاجه 10 بدليل ان الراجل مقتنع بيه وبيلعب على حازم امام. حازم مش قليل وعارض احمد عيد وعارض برافو عليك وعارض فده لا مستوى تقدم. وانا لو كنت السلام. قلت عليه ايه السلام محمد عبد السلام محمد طب انت بقى لو حصل حاجه النهارده لحمزه وحازم موقوف اعتقد 4 ماتشات باين او وحازم كمان مش في المود ماشي مين بديل بقى هتلاعب عبد الغني محمد عبد الغني يلعب باك رايت. طب انت كابتن صلاح انت مع الماتش اللي فات بتاع توسكر ان يلعب حمزه حازم امام الشوط الثاني بعد المشكله اللي حصلت؟ شوف الاجانب انا عارف الاجانب لما احتراف هنخصم منه فلوس ها انا اسف كابتن لا لا, لا, لا انا اسف انا اسف اتفضل يا كابتن اتفضل. طب ليه ما ابتداش بيه؟ هو ايش قالوا انت الجو؟ لا طب ليه ما ابتداش بيه؟ بحازم؟ ممكن عشان المشكله اللي حصلت هناك. ما هو لاعبه ما هو قال لك انا ماليش دعوه بال عادي ماكروش عمل كده مع مصطفى محمد يعني في الاخر لا لاعبه الشوط الثاني المدربين الاجانب بس عشان نبقى متفقين يهمه ان انا الاحتراف فلوس يلعب انت مش فاهمني هو خلاص هيقف عنه هيلعبه طب ما ابتداش بيه ليه؟ هو نزله الشوط الثاني لا هو البدايه خلاص هو الراجل المثلوثي ده بالنسبه له هو رقم اساسي خلاص فانا لاعب المثلوثي حصل له حاجه زي ما الكابتن صلاح قال دلوقتي بقى عنده بديل محمد عبد الغني في حاله بقى رجوع حازم امام تاني من الوقف ممكن يلعب. طيب خليني بس اسالك كابتن